في ايه يا مراره مالك؟ الحقني يا دكتور، انا اتصديت وفي زلط جوايا ما اعرفش جه منين. ودي بقى حصوه المراره اللي مغلبه معظم الناس. انتوا اللي مش مبطلين اكل مليان دهون لغايه ما خليتوني اتسد واصوت من الوجع. دي حقيقه، لان المراره بتخزن العصاره اللي بتيجي من الكبد وبتساعد في الهضم، ولو مستوى الكوليسترول بقى عالي في دمك بسبب العك بتاعك في الاكل، الحصوات هتتكون وتبدا تسد لك القنوات المراريه وتحسسك بالوجع الشديد ده. جنب اليمين هيموتني يا دكتور، انا ما عدتش قادره، العصارة عايزة تطلع وانا هنفجر من الزلط اللي فيا. وده بالظبط اللي هيحصل لك لو طنشت وفضلت تاكل اكل مليان دهون. وجع في جنبك اليمين وهيسمع في ظهرك وكتفك وهيخليك تصوت حرفيا. يا دكتور الحقني انا بتعذب هنا. ما تقلقيش يا مراره، هنشيلك ونريحك من العذاب ده. متهزرش يا دكتور، انا مش عايزة امشي واسيبكوا. هو مفيش حل تاني للاسف، المسكنات دي مجرد تصبير للعمليه، فاحنا محتاجين نشيلك بالحصوات اللي فيه. طب قبل ما امشي خليهم يعملوا فولو علشان اعرف ان تضحيتي كان ليها معنى. يا ستي ما تقلقيش، هيعملوا، والكبد هيقوم بالدور بتاعك ويصب العصاره، فاطمني وارتاحي خالص. ولو الناس اللي حواليكوا بيعقوا في الاكل برضه ما تنسوش تعملهم شيء.